تفضل يا استاذ يوسف. طبعا القطعه اللي بعض الناس سالونا عليها وقالوا عايزين حاجه خفيفه على اليد مثلا، ديت الريمبو ميت معانا. بفك اليد من هنا اهو، ده اسمه الريمبو ميت. قطعه الريمبو ميت فايدتها ما شاء الله خفيفه جدا، تركب في اليد من هنا على طول اهي. تمام. اقدر انظف بيها الكنب، المقاعد، المكالس، المراتب والمخدات بنفس الطريقه. بشغل جهاز واتحكم بيها، انزل من هنا بنفس الشيء كده. بتنفض لي نفض فيها زجزاجه، وبتنفض نفض الكنب والمقاعد والمجالس بكل اريحيه. المرتبه، المخده، المراتب والمخدات، المقاعد، المجالس، الكنب، كل ده بنضيفها لي من عسه الفراش، من الاتربه، من الغبره، وده كله خفيفه جدا على اليد. حتى لو مثلا عايز اركبها، لو حاجه بعيده عليا في الدراع على طول مكان الباور نوزل اهو، اركبها في الدراع من هنا اهي. خفيفه جدا، صغيره، بسيطه، وبشغل من هنا نفس الشيء. يعني تدي نفس الغرض، خفيفه على اليد جدا، وتدي نفس الغرض، نفس الامكانيه، نفس غرض الكبيره. نفس الامكانيه بس مصغره ليها، فمفيده جدا. مخصصه كمان للمراتب والمخدات، تطلع عسه الفراش والاتربه والغبره، خفيفه على اليد، بسيطه وصغيره، وما شاء نفس الله. الامكانيه.